البليهي الوسخ، حتى حفاظات بدبد مال ابو جنة فايده العالم اكثر من عندك، فايده الاطفال وفايده العالم، بيها جوائز سيارات وبيها جوائز قطع ذهب، محبس ذهب او حلقة للمراة اللي ام الطفل تستخدم الحفاظات للطفل. وايضا شنو بيها؟ بيها قرب مال اخشاب، قرب مال نوم، مال اطفال ومال متزوجين. انت تعال كل مباراة بين نادي عراقي وبين المنتخب السب وتتجاوز على المنتخب وتتجاوز على العراق. انت منين؟ مالك رداد انت؟ انا اعتب على اليمن، انتم تعالوا السفارة العراقية بالسعودية ما تحاسبون هذا، ما تقيمون عليه شكاوي دعاوي، جاي يسيء البلد كامل 45 مليون جاي يسيء لهم، يتجاوز ويغلط. هذا ما له رداد عمي، هذا ما له رداد. بس يا بعديدي اللي واعيب ردوه رد بغرف الملابس، طيحوا حظ كون كافينه مضبطينه بضرط، ما يصير هيك.